السلام عليكم، اهلا بالجميع. اليوم غادي نحضر معكم غريبة بالعسل نتاع الزمن الجميل القديمة نتاع هذه شحال زوينة ولذيذه. لهاد الغريبة نتاع العسل غادي نحتاجو 5 ديال البيضات، كأس عنبة من سكر سنيده، كأس عنبة من الزيت، واحد كيس ديال الفاني سكر بنكهه الفانيلا، ونحتاجو كذلك جوج خمارات، جوج اكياس ديال الخميره الكيماويه، 3 ديال المعالق ديال العسل، وواحد القشرة محكوكه ديال البرتقال. كذلك عندي الدقيق. بالنسبة للدقيق انا راني هنايا غربلت واحد الكيلو وغادي نخلط على حسب نوعية الدقيق، تقدر انها تدخل لي 750 غرام او اقل. اذا بقى معايا باش نمروا لطريقه التحضير. اذا انا في هذا الاناء هذا وضعت 5 ديال البيضات، قلعت منهم جوج ديال الاصفر، غادي نخليهم للدهن. اذا غادي نزيد عليهم هذيك القشور ديال البرتقاله، هذوك 3 ملاعق ديال العسل، سكر سنيده، الزيت، سكر بنكهة الفانيلا، صافي. وغادي نجمع هذا الخليط نخلطه جيدا حتى يندمج مع بعضياته. صافي من بعد ما ندمج غادي نبقى نضيف هذاك الدقيق بالتدريج، نزيدو شوية بشوية وانا كنخلط مع دوك جوج ديال الاكياس ديال الخميره. اذا نستمر في التخليط وانا كنضيف الدقيق حتى نحصل على القوام المناسب. صافي هو هذا القوام اللي حصلت عليه، ها هو. كنشكلوها ما كتفتتش وما كتلصقش، ها هي. اذا غادي نكور هاد العجينة واحد الكرات صغيرة، واحد القيمة 30 غرام ولا اقل على حسب الرغبة ديالكم. ما نضغطش عليها بزاف، قليلا هكذا. وغادي نوضعها في صفيحه الفرن. اذا بعد ما شكلت هاد الكرات ديال هاد الحلوة، هاد الغريبة هادي، غادي دوك جوج اصفر بيضات غادي نزيد لهم واحد القطرات من الخل ونحركهم جيدا باش ندهن بهم هاد الغريبة. الفران راني شعلت عليه مسبقا باش يسخن جيدا من الاسفل والاعلى على درجه حرارة 180. اذا هاد الغريبة غادي ندخلوها للفران باش تطيب من الاسفل والاعلى. اذا غادي ندهن هاد الغريبة هادي الوجه ديالها. صافي هي هذيك وندخلها للفرن. اذا الغريبة هي وجدت. صبحت على هذا الشكل هذا، تشققت. وطايبه هشيشه لذيذه، والاهم من ذلك ان المكونات ديالها بسيطة جدا، يمكن لاي واحد يقدر يديرها في الدار ديالو. اذا غادي نحل معكم وحده، ها هي هشيشه من داك الشيء. اذا كنتمنى انكم تجربوها، لما لا ديروها في ال goûter مع الشاي او القهوة، وبالصحه والراحة. الى فيديو اخر بحول الله اصدقائي.